The woman always down and the man high. آه صاحبي، ضروري خصك تشوف هذا الفيديو حتى الاخر، وما كرهتكش دير ديك like، فهمتي؟ ضرب like باش تشوف حتى الاخر. الا ما شفتيش هذا الفيديو حتى الاخر، عرف راسك راك عربي غبي، عرف راسك عربي ما فاهم حتى شي حاجة في هذه الحياه. تفاهمنا؟ انا ما بغيتش العرب، انا كنقلب باغا نمشي لاوروبا، ما باغاش العرب. واخا نكون خدامه كنتخلص ب1000 اورو في النهار، انا ما باغاش. العرب، اشنو قال نوبواكي نوتوهارا؟ تقريبا هذا هو الاسم ديالو، نوبواكي نوتوهارا، باحث ياباني عايش العرب 40 سنة وهو وسط العرب 40 عام. كل العرب، ماشي غير دولة مثلا المغرب، لا، كل العرب عايشهم 40 سنة. واشنو قال عليهم هذا الباحث الياباني ملي رجع لليابان؟ اول حاجة ثارت الانتباه ديالي، قال لك المناضلين اللي في السجون اللي عند العرب، اللي دافعوا على الشعب ودخلوا للسجون، فهم دافعوا عن الحمقى وعن الاغبياء، وبسبب دوك الحمقى ودوك الاغبياء، كيقصد الشعب، هما دوك الناس الاحرار داخل السجون. هذه الاولى. الثانية اللي غادي يقول على العرب، قال لك العرب متدينين بزاف ولكن فاسدين بزاف. عرفتي شي حاجة قالها على العرب هاد الباحث الياباني؟ كنت تعرفت على الكتاب ديالو، على سميتو ديالو، في 2018. وما تنساش ليا، ملي شفت هاد البنت هادي كتهضر على العرب وانا نتفكر نيشان داك الباحث الياباني. تنساو لي الاقوال ديالو اشنو قال. دابا نهضروا حنا على هاد البنت هادي بالعقل. هاد البنت، المغاربة بالضبط، المغاربه، لو كان فيكم الخير وكنتو كتحبوا لخوتكم الخير، ما كنتوش غديروا عليها هاد الحملة وهاد الهجوم كامل، وهي اصلا دايرين عليها حمله في الصبليون، يعني l'Espagne وغيرين منها. l'Espagne ما قبلوهاش وما بغوهاش تدخل عندهم. علاش ما غيقبلوهاش؟ يعني كيف اللي بنت واحد العائلة فقيرة مغربية كبرت في الاضطهاد وفي الحقره وفي الظلم، قرات حتى الخامس اللي هي الشهادة تقريبا، وخرجوها من المدرسه، وغادي تكبر شوية وغتقري راسها براسها، غتمشي غتقرا في المراكز ديال الانجليزية في مراكش وفي طنجه، غادي تقرا اللغة الانجليزية وغتعلم راسها، وفي الاخير غادي تمشي تخدم كخادمه في الوطيلات في الامارات. وبطبيعة الحال في الامارات غادي تتعلم تهضر ب l'anglais بطلاقه، لان l'anglais ماشي صعيبة خصوصا الا كنتي كتسمعها ولا كتواصل بها مع الناس. يعني هاد البنت تلاقات واحد الهجوم كبير من طرف l'Espagne. انا كنعرف، انا كن في نظريتي انا كنقول باللي غيرين منها، ولكن نتوما المغاربة زدتوا هجمتوا عليها. حاشا لله، واش المغاربة كاملين؟ انا كنهضر على المرتزقة ديال الفيسبوك والمرتزقه ديال اليوتيوب اللي هجموا على هاد البنت وداروها محتوى وكيسبوها، لا بغات تكون ملحدة لا كذا. يا غبي، في الدين كل واحد حر في العقيدة ديالو، كل واحد حر في العقيدة ديالو، كل واحد يفعل ما يريد في العقيدة ديالو. انا معروف عليا كان دائما كنهضر على الصهاينة بخيب، ولكن انا راه ما كنكرهش اليهود، باش يكون على بالك. حتى العقيدة اليهوديه، كيهودي انا ما نكرهكش، فهمتي؟ يعني العقيدة كل واحد حر فيها، لانه كل واحد غادي ينعس في القبر ديالو. فالبنت قالت داك الكلام، انا نقول لك قالته بصح، واخا هي قالته غير باش تدخل الصبليون، لا انا ملحده، لا انا ما كنصومش رمضان. هذيك الهضرة قالتها غير باش تدخل هي للصبليون فقط. هي كان عليهم تقول واحد الهضرة اخرى كون سلكاتها، كان عليهم تقول ديك اللعبة ديال انا راني هكا، فهمتي؟ كون قالت هذه غادي تسلك، ولكن هي مسكينه ما عارفاش. نضتو نتوما يا الحمقى، يا الجبناء، يا الاغبياء، يا المحساده، درتو عليها هجوم. هاد البنت اصلا اسطوره. هاد البنت يعني غير اللي مشات من المغرب، يعني احنا خسرناها، خسرنا واحد البنت مفكرة كتعرف تزيد في الحياة القدام. يعني هاد البنت عندها مستوى، ما قراتش ولكن عندها مستوى. ولكن نتوما ما عرفتش كيفاش غادي نهضر معاكم يا صاحبي، ما قنعتنيش هاد الهضرة اللي قلت لكم. ولكن نتوما فيكم الحسد في القلب ديالكم. وهذاك الباحث الياباني كان كنت قريت الكتاب ديالو شحال هذا، كان قال عليكم كل شيء. اي حاجة قال عليكم، متشددين في الدين ولكن فاسدين جدا، منافقين. الشوارع هذه هضرتو ماشي هضرتي، الشوارع العربية تبان ليك على انها كلها غضب وعنصريه عدوانية. الشوارع العربية يعني الا خرجتي للشوارع العربية تلقى بنادم معنصر ومغوبش ومخزز وباغي ياكلك وانت ما درتي ليه والو. كان معكم الوافي، مع السلامة. شوف بغيني كرهني داكشي كيبقى لك، انا راه ما كنبغي حتى شي واحد وما كنكره حتى شي واحد، انا راه ما عندي المشكل مع حتى شي واحد، وهداك الشيء كيبقى شغلك. انا فاش كندير هذا المحتوى كنقدمو للعالم، صفحتي مترجمة ل 13 لغة، الصفحة ديالي كدبلج 13 لغة، يعني انا كنشر هذا المحتوى للعالم. انت عجبتك بغيتي تصنت ليا فانت على راسي، ما عجبتكش غير بلا ما تقول فيا شي حاجة، حيت انا راه ما بيني وبينك والو. ومع الف سلامه.